إذا السادة المشاهدين، لازلنا في إقليم شيشاوة والمزيد من فضائح وخروقات إقليم شيشاوة. نتواجد حاليا بدوار آغني، الدائرة 11، جماعة تاولوكلت. هذا ملعب، واللي ساهم في هذا الملعب هما الساكنة ديال الدوار، الشباب ديال الدوار، العضو ديال الدوار اللي كيمثل الساكنة. بأموالهم وتطوعاتهم أنجزوا هذا الملعب، ولو أنه ما فيهش العشب الاصطناعي، على الأقل بذل واحد المجهود اللي كان من المفروض أن الجماعة هي اللي دير الملاعب ديال القرب. ولكن للأسف كنشوف أن الجماعة ديال تاولوكلت والرئيس ديال تاولوكلت كيعاقبوا الساكنة ديال آغني دائرة 11 عقاب سياسي لا شأن لهم فيه. من بين الزبانيات الكحلة اللي كتوقع في شيشاوة أن الرؤساء ديال الجماعات كيعاقبوا السكان، كيدخلوهم في حسابات انتخابوية حزبية، والمواطن في غنى على هذه الحسابات. وهذه رسالة للسيد القائد: علاش التراكس ما كتعطاش للدوار ديال آغني الدائرة 11 بينما كتعطى لناس اخرين؟ كتعطى لناس اخرين. تريسيانا كاينين جوج في الجماعة، كتعيط ليه ما كيجيش. ما كيهتموش بالمشاكل والآهات والإكراهات والويل اللي عايشين فيه هاد الناس في هاد الدوار. علاش الرئيس ديال الجماعة ساد البيبان على هاد الناس؟ الطريق راه حدث ولا حرج، راه كارثة كحلة اللي كاينه في هذه الجماعة ديال تاولوكلت. جينا صورنا لكم الواقع وانتم كتشوفوا الملعب اللي تطوع ديال الشباب وديال الناس ديال الدوار، بدل الجماعة ما تشتغل وبدل ما تمثلوا الساكنة احسن تمثيل، لانكم هازين على الاعناق ديالكم هذه الامانة وستسالون عنها، ستسالون عنها يوم لن ينفعكم لا مال ولا بنون ولا اخ ولا اب ولا سند ولا جدك في المعروف ولا coup de pistolet ولا هم يحزنون. العيد الكبير ديال العام الفايت والعيد الكبير ديال هذا العام كيتقطع الماء، كيتقطع الماء على الساكنة في العيد الكبير. علاش بالضبط في الاعياد كيتقطع الماء على الساكنة؟ واش هاد رؤساء الجماعات ما كاين حتى شي واحد يوقفكم عند حدكم؟ هذا راه اجرام، هذا اجرام في حق الساكنة. هذا الشيء هذا راه ما كيتصوروش العقل البشري. واش اللي بغى شي حاجة كيديرها في هذه البلاد؟ البلاد عباد الله ثابت، والبلاد ثابتة عباد الله، واقليم شيشاوة حاله خاصة. اذا في الاعياد كيتقطع الماء عمدا متعمدا دونا عن بقية الدواوير الاخرى. هناك دواوير تتعرض للانتقام، انتقام لا دخل للساكنه فيه. للاسف ما زال عندنا معكم حلقات في هذا الاقليم ديال شيشاوة، وما زال تشوفوا العجب العجاب.